عشيوه ساهله ماهله. انا زدت معاها الحريره ديال السميده. خديت هاد ال mini baguettes اللي كيتباع في ال grande surface وفي اي magasin كاينين ورخاص، كل وحده كتكون فيها 6. خديت واحد الباكيطه صغيرة كما كتشوفوا معايا، واحد ال bol، وكنخويها من الداخل، كنخويها مزيانه البنات باش غادي نعمرها. صافي، كنخويهم، كناخذ واحد اللاطه اللي كتدخل الفران، كندير فيها واحد ورق الطبخ ضروري حيت غنعمرهم مزيان بالفرماج. شديت واحد شوية تاع زيت زيتون، تقدروا ديروا فيه الثومه، تقدروا ما ديروهش فيه. انا هاد الوصفة هذه ما كنديرش فيها الثومه، ديما معتمدة عندي. كنسقيهم مزيان بداك زيت الزيتون حتى كيشربوا. وعندي les 3 fromages، اي fromage râpé عندكم ديروه. انا عندي les 3 fromages، عمرتهم المرة الاولى ب les 3 fromages، والمرة الثانية غنعمرهم بالفرماج تاع الساندويتش. كل كاريه كنقسمها على جوج، وكل باكيطه كندير فيها نص. كما كتشوفوا معايا الفيديو واضح، كل باكيطه كندير فيها نصيص. صافي، هنا غنساليهم كاملين، ومن بعد غنزيد عاوتاني ال fromage، les 3 fromages اللي درت في الاول. كنعمرهم مزيان البنات، مزيان مزيان مزيان. وكناخذ les herbes de Provence ولا الزعتر ولا الزعتره وكنرشهم. انا كنحماق على الزعتر في الطياب، واش نتوما بحالي ولا لا؟ هنا سخنت الفران على 180 درجه، غادي ندخلو لمدة 20 دقيقه، وغندير معكم partout باش نوريه لكم، وبالصحه والراحه.